بلاتي، الا تعلمتي هاد الكلمات هادو اللي غادي نقول لك دابا غادي تولي مغربي 100%. راسو قاصح، راسو قاصح كتعني شي واحد عنيد وما كيسمعش. راسو صغير، راسو صغير شخص كيتعلم بالزربه. راسو عامر، راسو عامر كتعني شخص مثقف وعنده بزاف ديال المعلومات في راسو. راسو خاوي، راسو خاوي يعني ما عرف والو. لسانو طويل، لسانو طويل كتعني واحد كيدوي بزاف بلا ما كيفكر. لسانو ماضي، لسانو ماضي كتعني واحد ديما كيقول شي هضره كيجرح بها الناس. واش انت لسانك ماضي؟ واش انتي لسانك ماضي ولا لسانك طويل؟ خليو ليا في les commentaires الى عجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات، حيت كاين بزاف ما نقولو في هاد الامثلة. تهلاو.